ناي لدات على مريم كلكم استسمع بعنات ناي 2018 لدات على مريم مالتيو مكنت نداي سغا ببيه لمنم يالهقو وليد ولد يطلع عكنو كملزهنا هلقانا يمص زمسل ولد امانو يلمنا يمت مثل ولود أمانويل منا ويتنسى دهرا بيهلو يولد كتيه هصانا لهيوا مهيوان زي ميننا وأكل منقست ركو بزبز هنا مريم إياجم وحنا بلو إذا مالتاي مالتي ينتلنا انقدي عت زناي سقا دخا مكنات ببيه لمنم يالهقو من كباصح ايو بمبال ولد مولاد ايصلاء مخنيات دخنت سلاللو من كباصح ولد كايلو دخا ولد يصلمو من كباصح يبل لمن تسلازي ولد يصلاء كمزل كملز حنا هلقانا ناي حنا مس يلسب عايز قانا هلقانا لهلقانا كمز خوانالو كمز مصالو مانويل انجرا مسولد كمص ايوما مسولد المص انجرا مسولد زمص انجرا له ايوما ويتنسى دهرا بهيلو يولد كوچي هصانا لهيوا مهيوان زي مننا كابتال نعقا هيوان لا هيوان ودي اي ولد كيولو جن دحار كنساهيو كصصاتيو سلازي ولد مولاد يطلع مسولد انجراك مصخلل لسوم تايو ولد وزد خاص ولد مولاد يطلع من كباصحو بمبال مالتنا كننا لو حطالوا كننا لو حطو كيولد كننا وحاطا زرو الله لمن تاي ነገር ግን እንጀራ مسولد خمص ايو خيل ايو لحد حد سبات مسولد انجرا كم زمصلهم كمص يخلو دحار ግን كنسا كصصات يقول علي ولد قيلو كنا صحيو نا ولد مولاد ايطلا واكل منغست ركو زبز زينا مريم اياچمنا حنا زولدو ግን مس مريم ولد بواريا زلا مس مريم مسدقم مسولد ناي منغست ردعتا رخو سلستر اسم مالتي زم لي ولد سلستر اسم ግን لي ولد ግን حدر اسي وحبرديت سلازي واكل منغست ركو ازم لسميو لور ياو كل منغست ركو لورق دغمو ياو تاعي زبل زلو اتا مخنات ولد مولاد ايتصلا ليا حنان لياچم للي ام سامويل للهلقانا ابي خايوم نيرخا ነገር ግን مس ولد امانويل ማለት مس امانويل اياچمنا حنان بولادوم امانويل كولد منتان ايو ስለዚህ ወእክለ መንግስት ሰማያዊ ለሆነ ንጉስ መንግስት እያጨምና ሐና ረኺቦም እዮም ተወልደትም መብርሃን ማለት ናይ ብርሃን አዶ ማለት መንግስት ለሆነ ኢየሱስ ክርስቶስ ናዩ በረከት ወይ ድማ ናዩ አምላክነት ከወልዱ ክእሉ እዮም ፀሐይ ተባለ ኢየሱስ ክርስቶስ ስለዝኾነ ማለት እና ዝመስል